النهارده في قرية تونس في مركز الفيوم للفنون، خاصة متحف الكاريكاتير دلوقتي. لو جينا نعرف عن متحف الكاريكاتير، هو المتحف الوحيد في الشرق الأوسط للكاريكاتير. المتحف طبعا التصميم بتاعه الطراز هو عامله المهندس عادل فهمي، وعادل فهمي ده تلميذ حسن فتحي. فحسن فتحي ده هو مهندس مصري بيهتم بالطراز المعماري من الطين، وعشان كده المتحف هو سجل ان هو ذو طراز معماري مميز، ده في الوحيد في المحافظة. هو فيه أكتر من 500 عمل أصلي من 1920 لحد دلوقتي لفنانين مصريين وعرب وأجانب. الكاريكاتير مش مجرد هو دارك كوميدي بس لا، هي حاجه بتوصل رساله وتوصل تاريخ كمان. فهو حاجه يعني الناس بتيجي تعرف تاريخ بلدها وخاصه ان هو حاجه مختلفه في قريه تونس، ان هي القريه كلها فخار. أيوة. ده الحاجه المختلفه في الموضوع. طبعا ده كوليكشن بتاع اكيد طبعا أيوة. الفنان محمد عبله. واختاروا الفيوم تبقى جزء من هو اختار الفيوم لان هو كان موجود عند ايفلين اللي هي صاحبه مدرسه الفخار. فهو قام الصبح لقى القريه هاديه، فهو الكاريكاتير بيحتاج ان واحد يفكر. فهو قال ليه ما يبقاش الفيوم فيها حاجه زي كده، وان هي محافظه تستحق ده، وان الجو جميل وهدوء ويعني هواء نقي وكل حاجه، يستحق ان يكون في متحف كاريكاتير فيها. طبعا كان هو ليه صديق اسمه الفنان زهدي العدوي، كان فنان كاريكاتير مصري وكان نفسه يعمل متحف للكاريكاتير وتوفى وما عملش. فالفنان محمد عبله لما عمل المتحف اهداه ليه. فمن 2009 بقى هو قرر ان هو يحوله المتحف. يعني كان الاول المكان، كان الاول بيت الفنان محمد عبله. ممكن تدينا جوله بقى نتفرج على الاعمال الجميله دي؟ اكيد طبعا. لو جينا نتكلم عن القاعه الاولى، كان في مصر اكتر من 32 مجله، فدي كلها اغلفه مجلات. المجلتين الوحيدين اللي ستيل موجودين لحد دلوقتي من ال 32 مجله هي روزا اليوسف وصباح الخير، والباقي ده خلاص كله اختفى، ما بقاش موجود. فالفكره ان هي مش مجرد رسمه، لا دي بتحكي تاريخ وراها. يعني مثلا لو قرانا الكلام ده فاقول لك العرافه هي بينهم بعد ان تنظر اليهما بتردد. طيب اشوف لكم البخت، بس قولوا لي مين فيكم البك ومين الهانم. من 1920 هي ما كان الستايل بتاع الراجل والست نفس الشكل. فهي بتقول لهم انا هشوف لكم البخت بس قولوا لي مين فيكم الاول، مين الراجل ومين الست. دي مثلا مجله اسمها اضحك سنه 1948. فهي الست دي بتقول لجوزها اخص عليك، ليه مش بتحضني زي زمان. هي انا قلت لك هو دارك كوميدي، في الاول بتضحك بس بعد كده مش بتضحك، هي في رساله. هو هنا بيناقش قضيه ان الست لما بتبدا تتجوز بتهتم بالبيت بالاولاد بالعيله، بتنسى نفسها، بتبدا حجمها يكبر جدا، جوزها هي نفس الحجم. فهي زعلانه جدا وبتعيط، وانت ليه مش بتحضني زي زمان. فانا بقول لك انت لما تبصي للرسمه، ابص للرسمه، ابدا اقرا تاريخ، ابدا اقرا كلام تحت، فيبدا عقلك يقول لك لا انت لازم تعرفي. لازم تعرفي ايه اللي حصل. خليكي مشدوده تعرفي اللي ورا الرسمه دي. ده جزء ده خاص بالفنان زهدي العدوي، وده اللي المتحف اهدى اليه. ده فنان ارماني اسمه صاروخان، انه اخذ الجنسيه المصريه. صاروخان لما جه مصر هو كان بيرسم بس، وكان حد بيكتب له الكلام ده. بعد كده قرر ان هو يتعلم عربي وبدا يرسم ويكتب، يعمل الاثنين. كان اول حاجه السيجنتشر بتاعته بالانجلش، جه هنا سنه 75 حولها عربي وبدا يكتب الكلام ده بالعربي. ده برضه فنان اسمه خوان سنتس، فهو ده خوان سنتس، هو رسم نفسه هنا. وده اول واحد دخل فن الكاريكاتير لمصر. فما كانش عندنا فن كاريكاتير، هو جه خوان سنتس ودخل فن الكاريكاتير لينا. في الرسمه دي مثلا هو راسم مصر انها فتاه جميله، وان كل الدول بصلها عايزه تحتلها. ده فنان مصري اسمه علي رضا، وده كان مهندس وكان بالنسبه له الرسم ده هوايه. هو قال انه اول حد يعمل بالكاريكاتير كوميكس، انه يحكي لك قصه بالكاريكاتير، يعني حصل كذا. فهنا بقول لك كان الاستاذ عبد الجبار مدرسا بالنهار ثم ينقلب وحشا بالليل، فقاعد يحكي لك. وده خاصه للناس اللي هي مش بتعرف تقرا وتكتب. ايوه، ان انا افهم القصه من غير ما حد يحكي لي اي حاجه. ده فنان اسمه حسن حاكم، هو مصري. فكرة ان هو رسم العيد عندنا في مصر. المميز في الموضوع بقى انا شايفاه هو رسم كمية تفاصيل فظيعة، بس هو اخذ البارت ده حدده وعمله زوم ان. فكمية ان هو عايز يقول لنا ان العيد بيغطي مساحة كبيرة جدا من مصر. انتوا بس لو اخدتوا بارت وعملتوا تعملوا زوم ان كان بالتليفون، هتعملي زوم ان فانت تلاقوا تفاصيل كتيرة جدا. يا خبر، دي حلوة برضو. بقول له معذور في مبلغ، الناس اللي خطفوا المدام بيهددوني اذا ما كنتش ادفع لهم هيرجعوها لي. فمعلش سلفتني، بصي بقى واحد صورة المدام، معلش سلفني شوية بقى. ده اعمال احمد طوغان، وده اعمال صلاح جاهين. صلاح جاهين ده 4 في 1، فهو حد مميز جدا. هو كان كاتب وممثل وفنان كاريكاتير. هنا بيقول لمراته، بيقول لها ادخلي انت بالكوبايات، انت عارفه قرايبنا والقر بتاعهم عشان عندهم شغاله اجنبيه. الفكره بيسيب لك هي فيها بيوصل حاجه بس فيها ضحك، يعني حاجه خفيفه. ده اعمال الفنان المصري جورج بهجوري، فهو راسم بقى مثلا ده السادات. مين ده؟
ده احمد مظهر. ايوه. ايه ده؟ هند رستم. هند رستم. عبد الوهاب. عبد الوهاب. الفكره المميز بقى اللي انا بشوفه مميز في الفنان جورج بهجوري، طبعا كميه كبيره جدا من الاعمال اللي هو بيحط القلم كده مش بيشيله غير لما يخلص الرسمه كلها اللي هو اللاين. فاللي هو قد ايه انا مش مضطر ان انا اشيل القلم عشان اشوف انا بعمل ايه. خلاص. لا انا عارف انا بعمل ايه، فهي موهبه من عند ربنا اللي هو انا بكمل وانا عارف انا بعمل. وده اعمال الفنان احمد حجازي، حد هنا ده كله الفنان احمد حجازي. وده طبعا اعمال الفنان مصطفى حسين. الفنان مصطفى حسين طبعا كان بيرسم، وكان في حد بيساعده في الكتابه كان اسمه احمد رجب. فهم الاثنين كانوا بيكملوا بعض. ده اعمال طبعا حد اسمه جمعه، فنان جمعه اسمه جمعه. وده طبعا فنان اسمه محمد حاكم، وده محمد حاكم ده اخو حسن حاكم اللي هو عمل زمان ده. وده فنان اسمه عز العرب طبعا. ممكن بقى القاعه اللي بعدها. كل قاعة بيجمعها جامعة الفنانين اللي فيها دي ليها جيل. فدي كلها القاعة كلها الفنانين عرب مختلفين بقى، من سوريا على من فلسطين من الأردن، فجنسيات مختلفة يعني. مكتوب تحت كل واحدة البلد اللي جاي منها بالظبط. السجنشر عشان عامل أصلي، فالسجنشر والبلد. لا كلها يعني الحاجات الحقيقة الواحد يعني فعلا محتاج ده آخر حاجة. ده من كتاب وصف مصر. أيام الحملة الفرنسية، فهم كانوا جايبين 160 فنان معاهم إنهم يوثقوا أماكن في مصر. المميز في الموضوع إن هي الحملة الفرنسية أصلا ما كانت بتمشي المكان لمكان، مش ماشية احتل بس، لا ده أنا ماشية أوثق الأماكن اللي أنا فيها. الحاجة التانية إن هم كانوا بيرسموا من الذاكرة. فده مثلا سيد مصطفى باشا كان مجروح في معركة أبو قير، فأنا هبص ليه هرسم بس خطوط بسيطة وارجع اقعد 3 شهور اكمل الرسمه من الذاكره. فمتخيله مثلا مش ناسي كرمشه مفرش من الذاكره. ايوه. طب انا حابه اسالك اولا انت بتعملي ايه هنا في المكان؟ يعني انا مسؤوله عن المتحف في المكان، بساعد المدير برضو الاستاذ ابراهيم عبله، هو المانجر بتاع المكان كله، وابن الاستاذ محمد عبله. طبعا ابن الاستاذ محمد عبله طبعا اكيد. أيوة. طبعا لما جيت هنا ما كنتش اعرف يعني ايه كاريكاتير، فبدات اعمل سيرش واعمل ابحاث. 1.5 سنة واكتر بقى، داخله على 2 سنين اهو مكمله بقى ابحاث، وتقريبا عرفت خلاص تاريخ الفنانين. الفنان محمد عبله طبعا ساعدني كتير في الاول ان انا اعرف. طبعا كنت بقعد بقى هو بيشرح المتحف امشي معاه وراه واحده واحده. الناس بتيجي هنا تعمل ايه بقى؟ يعني ممكن تشرحي، انا حابه الناس تعرف الفن الاخر الموجود غير البوتري في الفيوم. الفيوم عامه للاسف فيها حاجات كتير جدا. أيوة. بس للاسف مش عليها العين قوي. دي حاجه لازم نعترف بيها كلنا. أيوة. ان هي مش عليها العين. بس الناس لما بتيجي قريه تونس ايه ده في متحف، طب نروح للمتحف. فبيجوا بقى بيكتشفوا ان التاريخ بينبهروا. ايوه انا انبهرت. بينبهروا الاجانب يعني يا جماعه ده تاريخكم يعني. وتاريخ تحفه، لازم تعملوا تسويق اكتر، احنا عاملين تسويق واكتر يعني. أيوة بس هو مش عليها الحقيقه حاجه كلها بتاخد وقت. هو من 2009 بس المتحف نفسه الطراز المعماري من 1995 يعني. ما شاء الله. وكمان بيجي جامعات من كل انحاء العالم، بيجي جامعات من مصر كتير جدا ليها علاقه بالتصميم. أيوة. لان اللي عامل المهندس عادل فهمي، وعادل فهمي ده تلميذ حسن فتحي، فحسن أيوة. فتحي ده حد قامه في الطراز المعماري. فبيجوا عشان التصميم بتاعه. أيوة. والقبه يعني احنا الحقيقه منبهرين جدا اولا بسرد الاحداث والسرد القطع الفنيه، وبرده انه بالطراز المعماري بكل التفاصيل الحقيقه يعني. فاحنا بنشكرك جدا جدا. وكان نفسي طبعا نقابل الاستاذ ابراهيم والاستاذ محمد عبله، لان دي كانت حاجه هتبقى بتدعم اكتر، والحكايه هتبقى اطول بكتير واكبر بكتير. أكيد. بس احنا مبسوطين جدا ان انت اديتينا من وقتك، انا مبسوطه جدا. حاولت اشرح شويه من الحاجات الكتير يعني. جميل جدا. انا حاولت. هم اكيد كانوا ممكن يشرحوا افضل مني بكتير، بس انا حاولت يعني. بس الحقيقه احنا انبسطنا جدا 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 يعني. انا فعلا حاسه ان انا طلعت معلومات كتيره جدا في وقت قليل قوي. انبسطت بوجودكم كده. انت لو مش حد بس جاي يصور، لا حد مهتم ومبسوط باللي بيسمع. احنا مهتمين جدا الحقيقه. شكرا جزيلا، متشكره جدا ليكي.